السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في قناتنا باك تي في ماروك في فيديو جديد. ان شاء الله غادي نبداو نصحوا واحد لو دوفوار سورفي نيميرو 2 concernant les élèves de première année baccalauréat concernant les chapitres le travail et l'énergie potentielle et l'énergie mécanique. وان شاء الله هذا هو الاكزرسيس الاول. ان شاء الله في اجزاء اخرى غنديروا الاكزرسيس الثاني على لو شابيتر دو لينيرجي سينيتيك اي الجزء الثالث ان شاء الله غادي يكون فيه الاكزرسيس دو شيمي. دونك بروميير اكزرسيس l'énoncé c'est on considère un corps solide S ponctuel de masse M égale 0,5 kg qui se déplace sur un rail ABCD d'une portion AB rectiligne, donc juste le AB mustaqimi, de longueur AB égale 4R et d'une portion circulaire BCD de rayon R égale 0,5 m. Donc juste BCD, juste daïri. On donne θ égale 60 degrés, pardon, et G égale 9,81 newtons sur kilogramme. On considère le plan passant par le point C comme état de référence de l'énergie potentielle de pesanteur. هاد الجملة هادي راه مهمة بزاف لأن انطلاقا منها ممكن نحدد ديك لا كونستانت سي اللي كتكون في ليكسبرسيون ديال l'énergie potentielle. Et on lâche le solide sans vitesse initiale, du point A, donc VA égale à 0, et il arrive en point B avec la vitesse VB qui égale 5,82 mètres par seconde. أنا غنبدا نكتب هنا بعدا المعلومات المهمة. عندنا M كتساوي 0,5 كيلوغرام، AB égale 4 fois R, R égale 0,5 mètres, VB égale 5,82 mètres par seconde, et θ égale 60 degrés. G, خلاص كنعرفوها كاملين، l'intensité de pesanteur G égale 9,81 newtons sur kilogramme. Donc, المعلومة الأساسية والمهمة أنهم عطاونا المرجع ولا لو ريفيرونسيال دو لينيرجي بوتونسيال دو بوزونتور هنا أو بوان سي في هذا النيفو هذا. دونك عندي أو بي بي لينيرجي بوتونسيال دو بوزونتور كتساوي صفر أ زد إيكال أ زيرو. في هذه الحالة فاش كتكون لينيرجي يعني هو المرجع ديالها يعني تما كتنعدم كتساوي الصفر أ زد إيكال زيرو حتى هو حنا كنعرفو بأن أو بي بي تتساوي ام جي زد بلس اون كونستانت سي. دونك عندي هنا غادي تكون هذا زد كتساوي صفر في أو بي بي كتساوي صفر أ زد إيكال أ زيرو حتى هي. دونك اوبليغاتوارمون لا كونستانت سي حتى هي غادي تكون صفر لأنها غتحولو هذا لهذا الجزء هذا تلقاو صفر ناقص صفر دونك سي إيكال أ زيرو. ألوغ هادي هي أول حاجة خصني نديرها أنني نحسب بعدا سي. ألوغ سي إيكال أ زيرو باش نتهنا منها يعني في التمرين كامل دايما لا كونستانت سي غتكون تساوي صفر. Premièrement, question numéro 1. Montrer que ZA égale R facteur 1 plus 4 sinus θ moins cosinus θ. يعني بغينا نحسبو Z تاع A. Z تاع A دونك خصني نبدا ضروري نبدا أنا من الصفر. غنبدا من هنا من الصفر غنحسب الزد تاع A هي هاد المسافة كاملة هاد لا ديستونس كلها اللي كتشوفوها هي Z A. دونك غتعطيني هاد المسافة هادي الأولى ها هي هاد المسافة هادي كلها ها هي باش ندير المسطرة ملي كنضربها باين بلس هاد المسافة هادي كاملة مثلا هادي نسميها لكم L وهادي L بريم.
هذا هو زد ا، يعني من الصفر، من هذا هو لاكس دي زد من الصفر حتى لعند ا، هذا هو زد ا المسافه كلها. دونك خصني نحسب ال ومن بعد نحسب ال بريم، خصني نحسبهم بجوج. الوغ زد ا ممكن نرسمو بحال هكا الشكل الاستاذ ماشي مشكل. زد ا كتساوي ال بلس ال بريم. غادي نمشيو نحسبو ال ونحسبو حتى ال بريم. غنخدمو في هذا المثلث الاول، ها هو مثلث قائم الزاويه هنايا. دونك ال عندنا هو الضلع المقابل للثيتا، هو المقابل ليها. دونك غنشوفو نخدمو السينوس. فاش تكونوا كتقلبوا على واحد لا ديستونس اللي كاينه اللي هي كضلع مقابل لواحد الزاويه، دونك سيروا للسينوس. فاش تكونوا نخدموا بواحد لا كوتي ولا واحد الضلع اللي محاذي لهذيك الزاويه طونجونت ا لونغل، كنخدموا كوسينوس. دونك هنا السينوس نتاع ثيتا شنو غادي يكون؟ هو المقابل على الوتر ديال المثلث. هي سينوس ثيتا هو ال سور ا بي. دونك ال شنو غادي تساوي؟ اذا كان عندي سينوس ثيتا الشكل الوسخ، سينوس ثيتا هو ال سور ا بي. دونك ال هو ا بي فوا سينوس ثيتا. دونك ال سي ا بي فوا سينوس ثيتا. اي ا بي حنايا عندنا عارفين بان ا بي هو 4 ار، دونك سي 4 ار سينوس ثيتا. نمشيو نحسبو ال بريم. ال بريم عاد هو هاد المسافه كامله، هذا هو ال بريم. غادي ندير له بحال ازاحه باش نديه لهنا باش نقدر نخدم بهاد الزاويه هذه. غندير له واحد الازاحه لهنا. دونك هو هاد المسافه هذه، هذا هو ال بريم. دونك هنا غادي نلقى بان ال بريم هو الشعاع. ها هو هاد المسافه كلها كبيره، هذا كامل الشعاع نقص منه هاد المسافه الصغيره هذه دي. دونك ال بريم هو هاد المسافه كامله من هنا حتى لهنا، نقص منه هاد لا ديستونس دي، غادي نلقى ال بريم. دونك سي ار موان دي. دونك ال بريم سي ار موان دي. غادي نجي دابا نحسب دي، مازال عندي واحد المجهول نحسب دي. دونك غنخدمو في هاد لو تريونغل هذا تريونغل ريكتونغل. هنا زاويه قائمه عاوتاني. بالنسبه لهنا الزاويه ثيتا، ها هي الزاويه ثيتا جاتني دي محاذيه ليها، دي محاذيه. دونك نخدم بالكوسينوس. ها كوسينوس ثيتا شنو غيساوي؟ غيساوي المحاذي اللي هو دي على الوتر. الوتر هنا هو ار، هو الشعاع تاع الدائره. دونك دي هي ار كوسينوس ثيتا. دونك سي ار موان، قلنا دي هي ار كوسينوس ثيتا. كوسينوس ثيتا. دونك سي ان ار نقدر نعملو ب ار فاكتور 1 موان كوسينوس ثيتا. دونك زد ا شنو غادي تساوي؟ ال بلس ال بريم. ال هي 4 ار سينوس ثيتا بلس ال بريم اللي هي ار فاكتور 1 موان كوسينوس ثيتا. غنعملو غير ب ار وغادي نلقاو هذاك التعبير اللي بغينا. نعملو ب ار فاكتوريزي بار ار. دونك on obtient 4 sinus θ plus 1 moins cosinus θ. وغير نديرو يعني غير شويه نجيبو غير واحد لهنا ولا نخليو بحال هكا ماشي مشكل. 4 sinus θ moins cosinus θ. ها هي زيد لقيناها. Deuxièmement, question numéro 2. La question numéro 2, c'est calculer l'énergie mécanique en M. Calculer l'énergie mécanique en point A. En point A. Pardon, en point A. Donc, on a l'énergie mécanique, là, pas de نقطة A. L'énergie mécanique, c'est l'énergie cinétique plus l'énergie potentielle de pesanteur. Donc, calcul de EMA. EMA égale à ECA
plus EPPA. ECA عندي هي ECA هي 1 على 2 1 demi MVA au carré. الVA عندي كتساوي 0. دونك ECA غادي تساوي لنا 0. ECA égale à 0 car VA égale à 0. Donc غتبقى لي غير EPPA. EPPA c'est MGZA. قلنا بأن السي لا كونستونت كتساوي 0. ديجا درناها في الأول. دائما نبداو بها هي الأولى. دائما في أي تمرين عندكم لينيرجي بوتونسييل حاول تحسب السي هي الأولى. إلا كانت أو بي كتساوي 0 في واحد الزاد اللي ما كيساويش هنا الصفر، هنا خصني نعوض الزاد بداك القيمة ديالو وكنحط أو بي كتساوي تما 0 وكنحسب السي. السي ديما خصني نحسبها في أول تمرين. دونك عندي هي ام جي زد ا. دونك سي ام جي زد ا ديجا حنا حسبناه ار فاكتور 1 بلس 4 سينوس تيتا موان كوسينوس تيتا. ام عندي هي 0,5 fois 9,81 fois 0,5 facteur 1 plus 4 sinus 60 degrés moins cosinus 60 degrés. ونديرو واحد العملية حسابية بسيطة. ندير لي كالكول غادي نلقى 9,62 joule. C'est l'énergie mécanique en A. Deuxièmement, ou troisièmement, calculer l'énergie mécanique en point B. On va l'énergie mécanique en B. Troisièmement, calcul de EMB. كنعرفوا عاوتاني بأن الانرجي ميكانيك كما قلت هي الانرجي سينيتيك في واحد النقطة بلس الانرجي بوتونسييل دو بيزونتور في لا ميم بوان. دونك ECB هي 1 demi M VB au carré. V كاينة VB موجودة هي عندنا في الوقايات. سي VB au carré. Et EPPB EPPB يعني نحسبوا EPP في هذه النقطة هذه هنا في هذه البلاصة. صافي هنا في هذه البلاصة الارتفاع هو زد بي غتكون هي ام جي زد بي. زد بي هو هاد هي البريم هي الارتفاع. هذا الارتفاع هذا هو البريم. والبريم ديجا حسبناه قلنا قبيله بان البريم كتساوي ار موان دي ودي حسبناها سي ار فاكتور 1 موان كوسينوس ثيتا حسبناها قبيله. دونك سي 1 demi m vb au carré plus mg r فاكتور 1 موان كوسينوس ثيتا. ونديرو تطبيق عددي 1 demi 0,5 fois 5,82 le tout au carré plus ممكن تفاكتوريزيو بان ممكن تعملوا بان الا بغيتو ماشي وتخليو هكاك حسبوا ماشي مشكل فوا 9,81 fois 0,5 facteur 1 moins cosinus 60. التطبيق على دي غادي نلقاو 9,69 جول. تقريبا عند القيمه ديال ام ا. ام ا هي 9.7 ل 9.69 يعني راه قريبه شاده فيها في ام ا. Question numéro 4, comparer. Donc on va comparer EMA avec EMB et on va conclure. Donc comparer l'énergie mécanique EMA avec EMB, que peut-on conclure?
بيور، غنقارنو ام ا مع ام بيور شنو ممكن نستنتج. إلا لقينا نفس القيمة تقريبا دونك كنقولو بأن الطاقة الميكانيكية تنحفظ. دونك question numéro 4 on a ام ا هي تقريبا ام بي. علاش كنلقاوها تقريبا ما تنلقاش نفس القيمه؟ لحقاش اون رياليتي في الحقيقه راه ما يمكنش ما يكونوش احتكاكات، ما يمكنش، غير حنا كنحسبوهم تقريبا مهمله، يعني تيكونوا بواحد النسبه بسيطه بزاف كنهملوهم. داكشي علاش ما كنلقاوش ديك القيمه مضبوطه، يعني ام ا كتساوي ام بي في نفس النقطه، مي كتكون تقريبا، يعني كنقول بان الاحتكاكات مهمله ماشي منعدمه، ماشي ما كايناش غير مهمله. دونك عندي ام ا تقريبا هي ام بي. الوغ l'énergie mécanique se conserve. دونك الطاقة الميكانيكية تنحفظ في هذه الحالة، يعني الطاقة الميكانيكية في التمرين غتكون في جميع النقط متساوية، سواء في ام ا ولا بي ولا سي ولا دي حسب اللي شفناه دابا في التمرين. Cinquièmement, en appliquant le principe de conservation de l'énergie mécanique, trouvez que VD égale racine carrée de 2 facteur MA moins MGR sur M. Voilà. نحاولوا نكالكوليو MD. En appliquant le principe de conservation de l'énergie mécanique. La conservation يعني أن الطاقة الميكانيكية تبقى ثابتة في جميع النقط. كيفاش غادي نبدا؟ نتوما تلاحظوا تما انه قالوا يطلبونا نحسبوا في دي، يعني في دي يعني عنده علاقه مع النقطه دي، وكاينه تما ليكسبرسيون تاع ام ا. دونك غادي ندير لا كونسيرفاسيون دو لينيرجي ميكانيك اونتر ا اي دي، اونتر ا اي دي. دونك هنايا بويسكو l'énergie mécanique se conserve entre A et D, alors EM A égale à EM D. Ça y est, غادي نمشيو EM A ديجا عندي محسوبة وكاينة، دونك غنمشيو نحسبو EM D. EM D et EM D égale à EC D plus EPP D. Donc, ECD, c'est 1/2 MVD au carré, plus l'énergie potentielle, c'est MGZD. On a la constante, mais la constante. Donc, c'est égal à 1 sur 2 MVD au carré plus MG. ZD غادي تلاحظوا هنا بان دي راه مع او شويه ما جاتنيش القاعده هنايا، دي مع او راه في نفس النيفو. هنا دي هي او في نفس النيفو، دونك هنا سي ار. هاد زد دي غيكون هو ار. صايي. دونك انا بغيت نحسب في دي غندير هاد الجهه الاخرى كامله، دونك في دي au carré غادي تساوي EMA moins MGR. هذا غادي يمشي لهنايا EMA لا باردون دونك انا MD غادي كنحسب. هنا ممكن ندير بان MD غادي تساوي لنا EMA هنايا، MD غادي تساوي MA. هي MA مع MD راهم متساويين، دونك هنا ممكن نحط MA. دونك عندي قلنا في دي
غادي غنمشي لهاد الجهه نقصها ونقسم على ام ونفاكتوريزيو باغ دو، نضرب كلشي بجوج. هي باش نحيدو هاد لو كاري غادي نديرو هنايا لو راسين كاري صافي. انا لقيتها l'expression تاع V. Deuxièmement, en réalité, le solide arrive en B avec une vitesse V'B qui est égale à 4 mètres par seconde. Donc, اللي قال لك بأن في الحقيقة الاحتكاكات يعني كتكون واحد شويه كاينه، يعني لا فيتاس نتاع بي كتنقص ما بقاش 5.82 مي ولات غير 4 متر par seconde à cause des frottements qui sont représentés par une force F considérée d'intensité constante et de sens opposé au sens de mouvement de S. Premièrement, calculer la valeur de l'énergie perdue sous forme de chaleur Q entre A et B. Donc, Q, l'énergie perdue sous forme de chaleur. يعني نحسبوا ديك الطاقة الحرارية اللي كتضيع نتيجة الاحتكاكات. حنا كنعرفوا بأن كيو دو كبيرة، عندي لا كيسيون نيميرو 1 كيو كتساوي موان لو ترافاي دو اف. الانرجي اللي كتضيع هي ناقص الشغل ديال الاحتكاكات، مابقاش عندها علاقة مع الاحتكاكات. دونك خصني نحسب انا لو ترافاي دو اف. الا حسبت لو ترافاي دو اف دونك راني غادي نحسب حتى كيو صافي. نحسب غير لو ترافاي دو اف. لو ترافاي دو اف منين غادي يجيني؟ كتلاحظوا بان عطاونا في بي، عطاونا في، دونك غندير لو تيوريم دو لينيرجي سينيتيك، هي عندها علاقه مع السرعه. en appliquant le théorème de l'énergie cinétique entre en réalité le corps تيوصل عند بي بواحد السرعه ومنين نطلق بلا من ا شحال وصل عند بي، دونك غنطبقوها ما بين ا et b. entre a et b on trouve donc delta EC ما بين a حتى b égale à la somme des travaux des forces appliquant sur ce corps S de A à B. هذا هو le théorème de l'énergie cinétique. Donc delta EC من A حتى B c'est ECB في النقطة B ناقص EC A égale à la somme des travaux. شنو هما القيمة اللي كيطبقوا مطبقين على هذا الجسم هذا؟ دونك عندي P le poids P وكاين R تأثير السطح. Donc c'est le travail de P plus le travail de R. Le travail de R ممكن نقسمو لأن كنعرفو بأن R c'est Rn plus F نتاع الاحتكاكات صافي. Rn هي R هي Rn plus Rf. Donc le travail de Rn plus le travail de F باش نخرجو داك le travail de F اللي بغيت نجبدو. دونك لو ترافاي دو ار هو لو ترافاي ديالهم بجوج. هذه اللي كتكون عموديه دائما على السطح. ار ان دائما عموديه ولكن اف دائما كتكون مماسه للمسار ولكن عندها واحد المنحنى مختلف للحركه. دونك الجسم سيهبط من ا لبي هي غتكون عندها المنحنى الفوق ومماسه قيسه يعني منطبقه مع المسار. دونك لو ترافاي دو ار ان سي زيرو لانه عمودي على المسار الحركه. قال لي لو ترافاي دو بي غادي نحسبوه سي ا
حتى هي 0 لا اش في ا عندنا 0 دونك شنو غنلقى تبقى غير سي حل بي سي ان دومي ام في بي او كاري الوغ غادي نلقى هاد الشيء هذا لو travail de P le travail de P entre A et B هو ام جي اش لو travail de P بما ان عندنا راه الجسم نازل دونك غيكون ان travail موتور لان زد بي اكبر من زد ا ملي ندير ام جي زد ا موان زد بي زد ا عندي كبيره من زد بي دونك غادي يكون بوزيتيف دونك سي ام جي اش اش و اش عندي هنايا في هذه الحاله هي ال ديجا سميتها ال ممكن ندير ال هنا ماشي مشكل بلس لو travail دو اف دونك ال ديجا حنا حسبناها قبيله كنت مسحتها ولا مازالها هي ال سي ا بي فوا سينوس تيتا دونك غادي نلقى ان دومي ام في بي au carré égale à mg L c'est AB هي 4R غادي نعوضها directement fois 4R fois sinus θ plus le travail de F donc غنحسب دابا le travail de F غنلقى هذا ناقص هذا كل هذا الجزء هذا كامل غادي يجي للجهه الاخرى ويولي ناقص دونك سي ان دومي ام في بي au carré moins mg fois 4 fois r fois sinus θ. Donc, ندير التطبيق عددي سي ان دومي 0,5 fois 4 au carré moins 0 ممكن حتى نعملو بام اللي بغا 0,5 fois 9 حتى نبقاو تحسبوا هذا كامل نحسبوا هذا كامل على حساب باش ما نديروش شي خطا اولا تستعملوا الاقواس يعني ممكن تكتبوا هذا وديروا موان وتستعملوا الاقواس في الآلة الحاسبة وعاد تكملوا 0,5 fois 9,81 fois 4 fois 0,5 fois sinus 60 degrés ممكن تستعملوا هنا الأقواس في الآلة الحاسبة باش ما تخطئوش دونك غادي نلقاو نعمل التطبيق العددي هنا غادي نلقاو سي موان 4,48 جول هذا هو لو travail de F لو travail de F toujours négatif عمركم ما غادي تلقاو البوزيتيف لأنه دائما un travail résistant qui résiste le mouvement de solide, de mobile. Donc حسب دابا لو travail ملي حسبنا دابا لو travail غادي نمشيو نحسبو Q هي l'opposé de ce travail. Alors Q قلنا هو l'opposé de ce travail là اللي حسبنا دابا دونك عندي Q تساوي ناقص هذا لو travail de F دونك سي 4,48 جول حتى هي بالجول ممكن نحسبها بلي كالوري كاين واحد التحويل ما بين الجول ولي كالوري Donc, deuxièmement, calculer l'intensité de la force F. Calculer l'intensité de la force F. ممكن تحولوها بالكالوري إلا بغيتو. Calculer l'intensité de la force F. Deuxièmement, نحسبو l'intensité de la force F. نحسبو انطلاقا من لو travail لأن لو travail ديجا حسبناه كاين. Donc, on a le travail de F شنو غيساوي F قلنا دائما معاكسه للمسار مثلا اذا كان الجسم هنا وصل هذا الجسم هنا هو راه نازل الجسم من A حتى ل B دونك F غادي تكون بحال هكا دائما هي عكس المسار F كتكون بحال هكا دونك سي عندي هو F نعاود نذكركم عاوتاني تفكروا القاعده ديال لو طرافاي سي F سكالير A B هادشي اللي غادي نلقاو والزاويه اللي كاينه ما بين اف وما بين ا بي ما بين عندهم دو سونس اوبوزي عندي اف هكا و ا بي هكايا عندي نازله لتحت دونك الزاويه اللي بيناتهم راه هي بي وكوسينوس بي دونك خاصني ندير اف
نورمالمون غندير اف فوا ا بي فوا دونك مكاينش نعرض هنا لو فيكتور فوا كوسينوس الزاويه اللي كاينه ما بين اف وما بين ا بي. انا غير باش تبقى هنا نورمالمون خصكم تكونوا صاي عاقلين عليه لان خدمتو هاد الدرس من قبل. دونك كوسينوس الزاويه اللي بيناتهم هنا الزاويه هي بي. دونك كوسينوس بي هو ناقص واحد، هادشي كله غيساوي ناقص واحد. اييه دونك ناقص واحد غادي نجيب له الموان لهنا. سي موان اف فوا ا بي. وممكن دابا نحسب اف لانتونسيتي اف سي موان لو ترافاي دو اف سور ا بي. ا بي هو 4 ار لا يعود. دونك اف سي موان 4 موان 4,48 sur 4 fois 0,5. غادي تلقاو اف هي 2 4 هي 2 نقسم هادشي على 2.24 نيوتن. كنتمنى هاد التمرين يكون شويه فادكم تكونوا استفدتوا منه. ما تنساوش تخليو لنا واحد لايك الا كان الفيديو عجبكم، خليو لنا واحد لايك واشتركوا انضموا معنا القناه بالنسبه للتلاميذ اللي مازال ما انضموش. وان شاء الله لا فيديو اللي جايه غندير واحد la correction du deuxième exercice concernant l'énergie cinétique et le troisième exercice la chimie concernant le chapitre de concentration et de solution électronique. Inch'Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.